السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخني كين يا شيخ أحمد نور فنير والله أكبر. مجلس زوني ولي مجلس مقالا ولي فنير تكبيرا وسمع الله أكبر. الله أكبر. مرحبا أهلا وسهلا بقنا بأنور الثاني. شيخ كين علم كين الله أكبر. مجلس كين زوني أبو قاسم مجلس مقالا أبو أحمد ولي الله أكبر. أجرا ما يفرقات يوركون وما متى ما يفرقات انتني بغنا ورفتني بغنا غانو ورفتني الله أكبر. والتتيسيسا بوتا ولينوغا إن شاء الله كرورا بريدا قبلا كرورا ينبقى فتاسسو يا دمرادك إن ربنا فقوتو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أمة كينيا سيبتا أمة كينيا تيجر أمة كينيا مقالة بادية كيسموني مجلسني كزوني كوردا ككتما إيراف جنوني ربي الراسد ولدت نقابل. الحمد لله رب العالمين. وننت الراسد ولدت قبمني في علمي أسكم سيفنا دي ربي بوتا إني الرابرك أسكونا جتشونا في أكسما أكسمت ما تدري محاضرة كينيا سيبدان بركا علمي بركا دين الإسلام حتى أنو جتشونا انتامو انتو كنام لملك أبتا جلتن بوتو مجلتن اتتاتي حاسا كيرا دبتشورا وجيب أكابو تكو كالدنيا في آخرات أمتك نفيدو أروج جنيك أقلوكم إن شاء الله. كان ربي كن يكجروا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جني في إنسي واتكو هنكلقني أجاجا كان كوتو وحيدا اتجبر سوف ملجا نمني ايه جدي أجاج ربي فبته إسلام ما قبته توحيد قبته شركي ديسه بدع ديسه صلاة وقتي شن اقته جدي أجنتاتيني كانتو في مو برچونا ما برباچس دين الإسلام برچونا ما برباچس أببان أرجع إمامان أرجع وجد جتشوهن تندام مال ملء قرآن ربي أكل جده حديث رسول أكل جده عليه الصلاة والسلام أكسين وجتما أكستو في مو بيكانا ما برباچسا بيكا أرجعونا في مو ولدتو فري مريجونا ما برباچسا كان الراكان يوم من كينيا سيبدا ديمسا في أكي غالي في جنان عالمكم سيفتشو كم نجدني كناف أمة كينيا صلاة صلاة كي بيكم سامل سرّاهن كي بلم صومتو صومني كان كي برنوتان إسلام ما برچون مل سرّاهن كي بلم أكوجة مرتنو أككبا من الجارو رافي أنا زيبرداد من قد جارو رافي فوقي جارو في مهندس انجينير چولي سبرباچسا دي ربي تي في مو برمس دين الإسلام سبرباچسا أكسمت جلد قبچودا نمرّاين فودن رسول الله عليه الصلاة والسلام دخل يوما رجل والنبي في المسجد وياتكم رسول الله عليه الصلاة والسلام مسجد كيس جرني نمني وي مسجد سينه صلاة بليس ديبي صلاة نجرني يرو سديت ديبي صلاة أرفف الردي أرقمان كراچن بيكو نبرسيسا جنان لفاكا سني برسيسا صلاة في إبادة مرتو برمسا جوما برچو كم نمتا كينيا إسلام ديني ربي برچو كم مسلمة جتشون برنوت الرتي جارم ربي أكستين بيفنم فوق سبع السماوات كلامه في بوسي
رسول عليه الصلاة والسلام حياة إساني وقا ديك سدي ليلا ونهارا والنساء دبة في حالة الغضب وفي حالة الجد وفي حالة الهزل يرو قوسا يرو كمو يرو قدا يرو قمتشو والنساء دبتني شريعة إسلامات جرمي كتب ميلا فكاميجر برشونو برباچيسا أمتا كينيا نغرونو برباچيسا إلمان كيسن اللي برسيفتشوسن برباچيسا عالما اللي يقوم سيفتشوسن برباچيسا دوكانا لما نوكا بيجرا دوكاني نتوكو دوكانا فقريت دوكاني نتوكو دوكانا ولا علمات دوكانا لما نيفو فرماني علمي برچو دوكانا فقري كنا فقري نمرسي يروكمو irra hijraatu jammarame biyya keenya irraa amma duraan biyya Habashaa islaamummaadhaaf itti baqatame arra biyya Habashaa keessa hin baqatamaa jira rakkinaa jedhame akkasuma akkasii miti jedhama duraan immoo itti baqatame islaamummaadhaaf kanaaf rakkinni kun nurraa akka inni jijjiiramu diin rabbii barachuun diin rabbii hojjechuun salaata waqtii shan qabaachuun khayrii hojjechuun kanaaf immoo caalimni ilmiin nu keessa jiraachuun nu barbaachisa jechuudhaan أمني سير قارة ستنو وامن يجرو إن شاء الله قاف عالمني سنكيسكو بتعلمي بلدتني تنجتني واني مرتو يسنو ما طول إن شاء الله يا كمان أنا في الرأى واني نفرباتشسو صدقا جاريا بريدو كنجو وغلا فكبدو اكتاركن كنبدي فجاساكن كنبدي نابتو متوك وما وادابتو وما بارزافي وما بني وما فرافرين نابتو كن أرى إن شاء الله وان قاري بورا بريدا كيني قالوا كم إن شاء الله جرا كان سيبتا كل مولا ما جاي